أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس من شر الوسواس الخناس الخناس الذي يوسوس الذي يوسوس في صدور الناس। في صدور الناس। बेटे सू पढ़ना, सा नहीं पढ़ना। फी सुदूरिन नास في صدور الناس मिनल जिन्नति वन्नास من الجنة والناس